أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض بل له ما في السماوات والأرض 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 अर्ज़ इतना कलकला और झटका देने की जरूरत नहीं है। बल लहू मा फिस समावाति वल अर्ज़ بل له بل له ما في السماوات والأرض أرض الأرض والأرض كل له قانتون كل له قانتون بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض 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 أرض أرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله أو تأتي أو تأتينا آية. وقال الذين لا يعلمون لولا وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله एक अलिफ से ज्यादा नहीं खींचना। लौला لولا युकल्लिमुना अल्लाहु لولا يكلمون الله أو تأتينا آية. لولا يكلمنا الله أو تأتينا لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية لولا يكلمنا الله لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. وقال لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية لولا يكلمنا الله لولا يكلمنا الله لولا يكلمنا الله لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون قد بينا الآية لقوم يوقنون قد بينا قد بينا الآيات لقوم يوقنون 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 قد بينا آيات لقوم يوقنون قد بينا الآيات لقوم يوقنون दोबारा पढ़े قد بين قد بينا آيات لقوم يوقنون दोबारा पढ़िए قد قد بينا الآيات لقوم يوقنون दोबारा पढ़िए آيات قد بينا الآيات قد بينا الآيات قد जी हाँ بينا الآيات لقوم يوقنون शाबाश अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض بل له ما في السماوات والأرض والأرض كل له قانتون كل له قانتون بديع السماوات والأرض بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون فإنما يقول له كن فيكون وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله أو تأتينا آية لولا يكلمنا الله لولا يكلمون الله لولا يكلمنا الله मीम को खींच के नहीं पढ़ना لولا يكلمون يكلم يكلم يكلمون الله أو تأتينا آية أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون قد بينا الآيات آيات لقوم يوقنون قد بينا الآيات يا खड़ा जबर या قد بينا الآيات لقوم يوقنون قد بينا الآيات لقوم يوقنون